صباح الخير يا جماعه، ازيكم وعاملين ايه؟ النهارده جايب لكم مفاجاه رائعه. عتاد قوي، شاشه قويه، بروسيسور قوي، واداء يعجبكم جدا. ومش بس كده كمان، وسعر قليل. لا مش موبايل، لا تابلت. والتابلت اللي معانا النهارده هو من شركه نوكيا. نوكيا بتقدم لنا تابلت فعلا رائع. التابلت اللي معانا النهارده هو نوكيا تي 21. وعلى فكره التابلت ده بيسبورت للقلم الماجنتيك بتاعهم، وسعره كمان رائع جدا. عشان كده شوف الحلقه دي لغايه اخرها. يلا مع بعض نستعرض التابلت اللي معانا النهارده اللي من شركه نوكيا، وهو تابلت نوكيا تي 21. يلا بينا. اعزائي المشاهدين في كل مكان، ازيكم؟ اخباركم ايه؟ يا رب تبقوا بخير. اهلا بيكم في حلقه جديده من حلقات قناه ثاندر تكنولوجيا ومعلومات، ومعاكم اخوكم اشرف. تابلت النوكيا التي 21. التابلت ده انا قعدت ادور عليه كتير جدا وتعبت فعلا عشان اقدر اجيب لكم المحتوى اللي احنا هنتكلم فيه النهارده. المراجعه النهارده هتبقى بالتفصيل بالنسبه للتابلت ده. تعبني التابلت ده بصراحه، عشان التابلت ده فيه مميزات رائعه جدا. فوق كده سعره الرخيص اللي انتوا هتفاجئوا بيه في اخر الحلقه دي. التابلت ده بيلبي احتياجات ناس كتيره جدا. اي نعم، هو من الفئه او المساحه بتاعته الشاشه 10.4، ولكن التابلت ده بيقدم امكانيات رائعه وجميله. نوكيا بتقدمها لاول مره، وبتنافس بيها جميع التابلتس الموجوده في السوق كلها بالكامل. مش بس بالامكانيات، لا والسعر كمان. التابلت ده شاشه رائعه، كاميرا جميله، بطاريه رائعه برضو، شاحن سريع. الحاجه الجميله والمفاجاه ان انت تقدر تستخدم معاه القلم الخاص بيهم، او المagnetic بن الخاص بالنوكيا. يعني اللي بيشتغل في بيزنس، او الديزاينرز، او اللي بيعمل محتوى، او بيشتغل في مجال البيزنس، يعني استخدام شيتات اكسل، وورد، باوربوينت. تقدر كمان بالكيبورد بتاعتهم برضو تقدر ان انت تتعامل معاه كانه لابتوب صغير بالظبط. قبل ما ابتدي افصل التابلت ده او اتكلم فيه من ناحيه المراجعه واشرحه لحضراتكم، مش هنسى زي كل مره اوصي حضراتكم ما تنسوناش سبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس، وهنرد على حضراتكم على طول. زر الجرس لو سمحتم فعلوه عشان يجي لكم كل جديد. صندوق الوصف اسفل الفيديو هتلاقوا فيه لينك من شركه جوميا. خشوا خدوا فكره، ولو عجبتكم حاجه اشتروها دعما للقناه. يلا مع بعض نستعرض التابلت اللي معانا النهارده الجميل اللي من شركه نوكيا العريقه، وهو نوكيا تي 21. يلا بينا. على اخر المعلومات اللي موجوده عندي، ان التابلت ده اعلن عنه 1 سبتمبر 2022، ويقال انه اتطرح للبيع. هل اتطرح للبيع في فنلندا بس، او الصين، او شرق اسيا بس؟ معرفش، ولكن حتى الان لم يطرح للبيع سواء في الشرق الاوسط او في مصر. لو جات لنا اي حاجه او اي خبر يقول ان امتى ميعاده، هبتدي ابلغ حضراتكم على طول. التابلت دوت مساحته 247.5 في 157.3 في 7.5 ملم. وزن التابلت 466 جرام. من الامام هيبقى طبقه الحمايه من الجلاس جوريلا جلاس 3. الفريم والظهر من الالومنيوم. التابلت ده مدعم ان هو يقدر ياخد شريحه اتصال، ودي حاجه حلوه جدا مش موجوده في اي تابلتس من اللي احنا استعرضناهم قبل كده. التابلت ده بمعيار الرذاذ، او مقاوم لرذاذ الميه، ومدعم او يدعمه استخدام القلم او المagnetic بن من نوكيا. نيجي بالنسبه للشاشه. الشاشه هتبقى من نوع الاي بي اس ال سي دي. التردد بتاعها هيبقى 90 هرتز، ده الريفريش ريت. بيدعم الاتش دي ار 16 مليون لون، بيوصل نتس فيه ل 360 نتس. مساحه الشاشه هتبقى 10.4 بقوه استحواذ 79.1%. ريزولوشن الشاشه دي 1200 في 2000 بكسل بقوه 224 بي بي اي. مقاوم للخدوش،
والمعيار اللي عليه او الحمايه اللي عليه كورنينج جوريلا جلاس 3. السيستم اللي هينزل بيه التابلت ده يبقى اندرويد 12. الواجهه مش معلن عنها كويس جدا، اعتقد ان هو يبقى خام، لا اما بيبقى واجهه نوكيا اللي احنا عارفينها. البروسيسور بتاعه يبقى من النوع اللي احنا كنت قبل كده استعرضته، اسمه يوني سوك تايجر تي 612. الاعتماديه بتاعته 12 نانومتر، وده اوكتا كور او ثماني النواه. بيعتمد على النواتين الاقوياء او اللي بيدعموا هم نفس الست انويه العاديه كلهم بقوه 1.8 جيجا هرتز، ولكن الاثنين انويه الاقوياء مسمى بتاعهم كورتكس اي 75، والست انويه العاديه هتبقى مسمى بتاعها كورتكس اي 55. الجي بي يو هيبقى او وحده رسوميات من النوع المالي الجي 57. التابلت ده بيركب له كروت ميموري لغايه 512 جيجا بايت قوي وبيدعم الكلام ده. بينزل منه نوعين من الذاكره، يا اما 64 جيجا بايت ذاكره او 128 جيجا بايت ذاكره. الاثنين دول بينزل معاهم الرامات 4 جيجا بايت رام، وتقدر تزود الرامات ان انت تسحب او تزود 2 او 4 كمان ماكسيمم من الذاكره العاديه او العشوائيه. نوع الذاكره هتبقى من نوع الاي ام ام سي 5.1 اللي بتستخدمها عامه نوكيا على طول. نيجي بالنسبه للكاميرا الخلفيه، هتبقى في الظهر في شكل مستطيل، الشكل الشيك المعتاد بتاعه. قوته هيبقى 8 ميجا بكسل فتحة عدسة 1.9، بتدعم البي دي اف والاوتو فوكس، ودي قلما تلاقيها في تابلت. بجنبه هتلاقي فيه ال اي دي فلاش، وبيدعم تصوير فيديو 1080 بكسل بفريم 30 فريم بير سكند. الكاميرا الاماميه في المنتصف في الاعلى بقوه 8 ميجا بكسل، ودي بفتحة عدسة 1.9 ولكن ما فيهاش فلاش. بيدعم تصوير فيديو لغايه 1080 بكسل بفريم برضو 30 فريم بير سكند، ودي هتلاقيها في الواجهه. نيجي بالنسبه للصوتيات، السماعات اللي موجوده هم 4 سماعات ستيريو، وموجود في فتحه لتركيب الجاك 3.5. نيجي بالنسبه لوحدات الكوميونيكيشن، الواي فاي باحدث حاجه ودول باند. البلوتوث قديم شويه، الفيرجن بتاعه يبقى 5.0. الجي بي اس موجود دول باند. الان اف سي موجود، الراديو مش موجود، واليو اس بي من نوع تايب سي 2.0. السنسورز للاسف التليفون ده ما بيدعمش لا البصمه ولا قارئ الوجه، ولكن بيدعم بس السيريال نمبر او البين كود اللي احنا عارفينه في اي اجهزه مستخدمه. البطاريات، هنيجي بالنسبه للبطاريه من نوع ليثيوم 8200 ملي امبير، بيدعموا شاحن سريع 18 واط، ومن نوع اليو اس بي باور ديليفري 3.0. الالوان بينزل منه لون واحد بس اللي امام حضراتكم، اللي هو شكله زي الجراي او اللي بيقولوا عليه الجراي تشاركول. شكله شيك وقيم كده في نفسه كده زي ما بيقولوا يعني. نيجي بالنسبه بقى للسعر المفاجاه للتابلت ده. التابلت ده يا جماعه اخر تقدير ليه 240 يورو، بسعر النهارده وقت تصوير فيديو يعني 4800 جنيه. ايوه 4800 جنيه زي ما انت سمعته، بتاخد بيه تابلت براند من نوكيا في الامكانيات اللي انا استعرضتها قدام حضراتكم. ومش بس كده، كمان تقدر تشتري له الكيبورد والقلم، وبيدعم الناس اللي بتحب الديزاين او بتحب اللي هي ترسم، من الناس اللي هم الديزاينرز، يقدروا يستخدموه في البيزنس وفي الاعمال بتاعته. لغايه هنا احنا استعرضنا ايه التابلت. يا رب يكون المعلومات عجبت حضراتكم. قولوا لنا رايكم ايه، وتحت امركم في اي استفسار. مش هنسى زي كل مره اوصي حضراتكم ما تنسوناش السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس، وهنرد على حضراتكم على طول. زر الجرس لو سمحتم فعلوه عشان يجيلكم كل جديد. صندوق الوصف اسفل الفيديو هتلاقوا فيه لينك من شركه جوميا، خشوا خدوا فكره. لو عجبتكم حاجه اشتروها دعما للقناه. شكرا جدا لحسن استماع حضراتكم، والسلام عليكم.